وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تقويما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملائي الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا إخواني وزملائي، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس قوي للحياة الإسلامية، إنها بناء عظيم يقوم عليه الصرح الإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار للصالحين وسيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها تسلية للهم والحزن، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إنها تسلق الأفكار السليمة، إقامتها إقامة الدين وهدمها هدم الدين. يا إخواني، لها منافع جسيمة، لها فوائد غزيرة. يا إخواني، ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد، والزكاة واحدة، والحج واحد، وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه الصلوات الخمسة، هذه صلاة الجمعة، هذه صلاة الخوف، هذه صلاة العيدين، هذه صلاة الجنازة، هذه صلاة السفر. ناهيك بأهميتها أن الزكاة لا تؤدى إلا في فقراء المسلمين، أن الصوم لا يجب إلا في شهر مخصوص، أن الحج لا يؤدى إلا في مكان مخصوص، لكن الصلاة حررت عن القيد والخصوص، فجعلت لها الأرض كلها مسجدا، برا وبحرا، درا وثريا. ناهيك بأهميتها أن المكان الذي تؤدى فيه الفريضة من الصلاة تنور بها وتشرف، فهو بقعة مشرفة، فهو بقعة منورة، فهو بقعة مكرمة. من عمره فله كذا وكذا فضائل، فكيف من أداها بنفسها؟ من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. خير البقاع أسواقها، وشر البقاع مساجدها. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، ولا ظالم أكبر من منعها وخربها. فمن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. يا إخواني، انظروا إلى آياتها، إنها تحمل في طياتها معاني عجيبة وحقائق عميقة. أما عرفت حقيقة قيامها؟ إنه يدرب النفس والأعضاء الظاهرة تدريبا إنسانيا، فيحث على ترك الشهوات القلبية، ويحث على عض البصر عن الفحشاء والمنكر، ويقيد بالأحكام الإلهية في حياة كلها، خلوة وجلوة، سرا وجهرا، انفرادا أو اجتماعا. أما عرفت حقيقة ركوعها وسجودها؟ إنه يذكر الإنسان في كل وقت أنك خلقت من هذا التراب الذي تراه والذي تضع
الأعضاء، فكيف تكبر وتجبر وأنت من هذا الطين وأنت من الصلصال؟ منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. فتدبروا سجودها وقعودها، إنهما يحملان لطائف عجيبة متحيرة، هكذا ركن من أركانها. فيا إخواني، إنهما يحملان لطائف عجيبة ولا تغفلوا عنها في أي حال من أحوال، وإلا يكون لنا الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.